وين الكان رفيق الروح، كنت بقربه واخذ روح، خلى قلبي يلم جروح بايعني انا. يعني هو ما بيزعل، انا والله انا زعلت بالاول، زعلت بالاول بعدين. ليه عم تدمع؟ مش بايدك وديته للموت؟ لا اكيد. شو لا؟ اكيد مش بايدي. ابنك مش راح عم بحارب مع حزب الله؟ لا لك هو انا بتصدقني ولا ما بتصدقني؟ اكيد بصدق. والله العظيم ما بعرف وين راح، عم بحلف بالله العظيم، وممنوع يقول لي ولا بيقول لي وين راح وين اجى، ممنوع. بعدين ما ربنا كتب انه ياخذ امانته. انا هلا انا كثير انبسطت انه الي بالجنة الي حدا، يعني انا بهني حالي فيه، والله يهنيه على النهج اللي مشي، يعني مشي بنهج كثير رائع وما بيزعل، ما بندم والله ابني كان ما بعرف شو عم يعمل وراح، لا راح يرفع الراس والله معه. آخر دمعة هي كانت أغنية نظامية عم سجلها، ولما توفى الله يرحمه. قلبي.